يا ناس، يا عالم، الحقوني يا يابا يا ابو. معود ايش بيك؟ قطعوا الحصة؟ لا. غيروا الحكومة؟ لا. اشتعنا واهلك؟ يا ريت، اقول له وين السحب انقطع. يا معود انا عبالك وشي سهلة، امشي صحتك بخير. يا صحتي ويرات المنطقة كلها فوقاي وانت تقول لي صحتك؟ ايش قد ويرات المنطقة؟ 100 200 500. مو 500، ابو المولد يقول لي اذا انقطع من يمك اخذ فلوس فطوره وانا حليب ما عندي اشتري. لا يا بلا، عوفه بالمولده، الشغلة كلش سهلة. يابا شلون سهلة؟ هسه انا راح اخابر لك رجل مهمات هو يحلها. رجل المهمات؟ ومنو هذا يابا؟ مو هذا الحكومة سوته عبارة عن شخص ما يوقف اي شيء قدامه، واذا الحكومة وقفت قدامه يدوس على راسها. يعني الحكومة ليش سوته؟ مو الحكومة هالايام صارت تخاف من الكوارث الطبيعية، من الفيضانات، من الازدحامات، تخاف لك حتى مشكلة الحر هو حلها. مشكلة الحر؟ لك انت صرت تحكي؟ اي لا عش عبالك، شغله ال wire كلش سهلة، هسه راح اخابره هو يحلها. 30 40 50 60. وقف بس هذا رقمه طويل. مو هذا دولي، مو هو ما يشتغل بس انه يشتغل العالم كله، شنو قابل اليابان احسن من عندنا؟ عايش.